شعبي اللي ما كيفهمش. خرجتوا الاحتجاجات وطلقت عليكم البوليس والداخليه وما بغيتيش تفهم. اي هذيك راه في راسي. كنسمع الناس تيقولوا عاش الملك. خرجت درت تدشين لمستشفى المجانين في عز الاحتجاجات ومازال ما بغيتيش تفهم. خرج ولدي حتى اي هذيك راه في راسي. ومشى لمعرض الفرس. واخا نتوما دابا كتموتوا وتتقولوا بغينا ملكنا، شنو غادي نبغي اكثر من هذا الشيء؟ شعب تسرقوا يصفق ليك، تقمعوا يقول لك عاش الملك، تطلق عليه البوليس يقول لك الملك ما فخباروش. وانا تنشوف فيكم وانتم عارفيني كنشوف فيكم، وما حدكم لاصقين في اخنوش. انا بخير ومازال غنزيدكم اكثر من هذا الشيء. دابا وليتو تعطيو الورد للبوليس. البوليس اللي قتلكم، اللي قطع لكم الرجلين، اللي حبسكم. دابا انا اللي خصني نقول عاش الشعب.